السلام اخوان، كلشي مزيان. اليوم غادي نمشيو لواحد البلاصة غادي نفطروا فيها. خليكم معايا باش تشوفوا هاد البلاصة كيفاش دايره. تحياتي. جا لينا Grab، هو هذا، غنمشيو معاه. Iya, emang di sini. Kalau ke dalam suka nyasar. هذه هي الكافي، سميتها Coffee Lotus، كاينه في جزيرة كوطا بالي. هذه هي الدخلة ديالها، حنا غنمشيو نكتشفوها. هذه طائرة بوينغ، هانتوما المحركات ديالها، هادشي قديم، ألاعيب. ويلي ويلي، عرفتي كتحس راسك ربان طائرة العالمية. اوكي. اوكي، شوفوا شحال ديال الباطن، بوطونات، شو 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 محرك، شو هنايا القراية القراية. واو ناضي. الرويدة ديالها، شو الرويدة قداش. واو، الرويدة ديالها قد الرويدة ديال الشاحنة. محركات العباد. ها انا حدا الرويدة، شو قداش راسي، قداش الرويدة، قداش محرك. هانتوما شي واعر صراحة. عرفتي هادي دير فيها شي projet، هو اصلا دير projet ولكن تشريها دير projet شي فندق ولا شي لعيبة، شي حاجة واعرة. يلا الاخوان خليكم، لقيناها غادي تسد، ما غاديش نفطروا هنايا، غنمشيو نفطروا في قهوة اخرى. المهم خدينا تصاورات، داكشي واعر. يلا تحياتي الدراري، ما تنساوش ديروا j'aime و partager vidéo مع صحابك. تحياتي، الى اللقاء. ودابا شريت es campur، هاد ال product هذا عندهم مشهور هنايا، واعر بحال قلتي الريبو، داكشي اللي عندنا في المغرب. غادي نفطر. الهندوس هادو شحال عندهم مع الكلاب، كيربيو كلاب بزاف، بعدا عز عليهم الحيوانات صارفه هنا. هذا هو المشروب اللي سميتو es campur اللي كنفطر به، فيه هاد اللعيبات، avocat، الجيلي هادو زوين، وال coconut milk. يلا بصحة والراحة الدراري.